المهايك هم كمل جيبا حلب صارت بعد عمر خاص حتى تنظيم حلب الشعباء. جيب لكم خبرها الطيب فرعون بن الشعباء المرة الثانية بعد عمري عليات سكر جيب حلب التاركة بعد روحي. هون يا بعد عمري الحكام ضبط القانون. بصمنا يا بعد عمري، بصمنا بصمنا بصمنا. هون هون عاد فيلم الدريم يا بعد عمري. أخذ نقطة يا بعد قلبي. هون المسافة السرقة حط عليه تحصيل يا بعد عمري الحكم. استمرينا يا بعد عمري، استمرينا. هون كمان عاد كلمة عبير يا بعد عمري. معاي. يا بعد عمري عبير عبير. هون استمر حتى ما في نقطة ثانية بعد روحي. هون استمرينا كمان. هون حكم قال الطعم يا بعد عمري. يلا لك يا ابن القحبرة، يلا لك يا ابن القحبر بكس امك الاسمه فريدة، للعن ابوك لابو حميدة. حميدة يا بعد عمري، اسمعوا فريدة وحميدة. لحط بكس امك جريدة. جريدة، سمعت يا بعد عمري؟ لجريدة، جريدة آخر حرف داء وهاء. لنيك امك يا ابن القحبة بنص بلدي. جريدة بلدي. هون يا بعد عمري اللطش، اسمعوا يا بعد قلبي. هون لطش العدي يا بعد عمري. هون حكم جاب له تبطيء يا بعد عمري، اسمعوا يا بعد قلبي. جريدة لنيك امك يا ابن القحبة بنص بلدي. يا بعد عمري هون نزل يا بعد عمري، كسرنا كسرة 30 يا بعد روحي، ونزل خضوعه يا روحي. ها هاي خضوعه يا قلبي، اسمعوا يا بعد روحي. يا بعد روحي شاكيد القاضي بالمايك وياكم بطل درعي ورب الشاهد عمكم الصقار ابن الصقار المعروف بالامبراطور الدرعاوي النسخة الأصلية صقار السرسرية خوات خصومي من تشوفني تضرب لي التحية يا بعد روح شاكيد صقار عدلات 60 ايه مطلوب استخبارات أمريكية وجوية. ويا بعد روحي هذا مايك مكسور ما بين الأبطال البطل ابن البطل عمكم سكر جيب حلب والبطل ابن البطل فرعون ابن الشهباء يا بعد روحي. والشيء اكيد تم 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 خضوع فرعون ابن الشهباء على يد البطل ابن البطل سكرجي بن حلب يا بعد روحي. والسبب الخضوع فرعون ابن الشهباء عليه نقطتين ولطش يا بعد روحي. نقول يا بعد روحي شيء اكيد نحكم بحق الله. دي نقول سلامو استمروا ويا اللحن. كفو يا عمري ما قصرت. وهاي خضوع يا بعد عمري وانتهى موضوع يا بعد قلبي. وهاي خضوع المرة الثانية وإذا رجع قمز أم أمه لعنيتها. يلا سي تشاو يا بعد روحي.